اليوم افتتاح خليجي 25. خليجي 25 اللي بتستضيفه دولة العراق الشقيقة. مرة أخرى يعود الخليجي وتعود العراق لتفتح ذراعيها إلى بلاد الخليج العربي باشتراك 8 منتخبات عربية بتمثل الخليج العربي من مجموعتين. النهاردة أقيم حفل الافتتاح وكان حفل أكثر من رائع، ثم مباراة الافتتاح، المباراة اللي جمعت المنتخب العراقي مستضيف البطولة في ملعب البصرة في مواجهة منتخب عمان المنتخب الشاب. دخل المنتخب العراقي بتشكيلة مكونة من جلال حسن حارس المرمى، أمامه رباعي خط الظهر حسين عمار ظهير أيمن، علي فايز رقم 5، مصطفى ناظم 2 مساكين، ظهير أيسر درغام إسماعيل. في وسط الملعب أمير عطوان ولاعب أمجد عطوان وأمير العمادي، وأمامهم واحد من اللاعبين المميزين واللي أجادوا في مباراة اليوم، اللاعب إبراهيم بايش، على يمينه حسن علي وعلى يساره لاعب حسن جبار، وفي المقدمة أيمن حسين كرأس حرب. على الجانب الآخر المدير الفني الكرواتي لمنتخب عمان بدأ بتشكيلة مكونة من حارس المرمى إبراهيم، أمامه رباعي خط الظهر أمجد الحارسي واللاعب الخميسي والحبسي والكعبي، والحارسي رباعي خط الظهر. ثم لعب بلعب حارب السعدي وجميل اليحمدي، واللاعب أرشد العلوي، زهير سلمان، وأمامه منذر العلوي وعصام الصبحي. التشكيلة اللي حاول فيها المنتخب اليمني المنتخب العماني انه يجمد اللعب في وسط الملعب، لعب على انه لاعبيه صغار السن، منتخب طموح عنده استقرار، قدر انه يمتص حماس الجماهير رغم ندرة الهجمات. المباراة يمكن كانت متوسطة المستوى، المنتخب العراقي لم يقدم الكرة الشاملة والضغط العالي من بداية المباراة، ولكنه كان متراجع بشكل كبير. يمكن كان أبرز نجومه لعب درغام إسماعيل الظهير الأيسر، وإبراهيم بايش في وسط الملعب لعب متحرك، لكن كان بينقصه التكملة الهجومية من الدفاع للهجوم. كان متراجع هجوميا، بيعتمد على كلها كرات طولية من الخلف للأمام، ما قدرش إنه يكون هناك ربط ما بين الدفاع والهجوم. كانوا اللاعب أيمن حسين كان وحيد في منطقة الجزاء واستغاثة من الثقان، ما كانش عنده المدد من نص الملعب، ما كانش فيه زيادات سواء من اللاعب حسن علي في الجانب الأيمن ولا اللاعب أيضا حسن جبار في الجانب الأيسر. كانش فيه تكملة. نص الملعب العمادي واللاعب أمير عطوان، الاثنين كانوا يعني ما بيزودوش، ما بيعملوش التكملة الأمامية. الوحيد اللي كان بيعمل الزيادة من الخلف للأمام هو اللاعب إبراهيم بايش في وسط الملعب، واللي كان أحيانا بيعزز الجانب الأيسر، يلعب أمام اللاعب حسن علي في الجبهة اليسرى. على الجانب الآخر المدير الفني بلانكو الكرواتي لمنتخب عمان قدر انه يلعب بالاثنين المساكين اللي هو الحبسي والخميسي، الاثنين في قلب الملعب، امجد الحارسي واحمد الكعبي الظاهرين في الجنب، وقفل نص ملعبه تماما ب3 في وسط الملعب، زهير ولاعب حارب السعدي وجميل اليحمدي. ال3 كانوا مقفلين نص الملعب تماما، ولعب بمثلث هجومي قاعدته أمامية هي لعب منذر العلوي وعصام الصبحي، ومن خلفهم أرشد العلوي. استدرج المنتخب العراقي حتى امتص حماس جماهيره، وقدر انه يخرج بالشوط الاول متعادل. كان له فرصتين في نهاية الشوط الاول، وفي الشوط الثاني لا جديد يذكر، كلها يمكن هجمات متبادلة ولكن فيها ندرة، اللهم إلا فاول في الوقت بدل الضائع سدده درغام إسماعيل، ارتطمت الكرة بعرضة حارس المرمى المنتخب العماني وخرجت إلى ضربة ركنية، حتى صافرة حكم الساحة اللي بتعلن عن التعادل السلبي ما بين العراق وعمان. ثم اللقاء الثاني كان لقاء المنتخب السعودي في مواجهة منتخب اليمن، وكالعادة السعودية بتفوز على اليمن بهدفين مقابل لا شيء في مباراة وان سايد جيم، رغم ان المنتخب
السعودي بيلعب بالصف الثاني، بيلعب بلاعبي المنتخب الأولمبي ومعهم سعد شهري المدير الفني، ولكن قدروا ان هم ببعض التدعيمات من الدوري يحسموا المباراة بهدفين مقابل لا شيء. سجلوا هدف من في بداية المباراة، ثم ضربة جزاء في الشوط الأول قدروا ان هم يحسموا الأمور. هذه كانت أول رسالة بنقدمها لكم بعد ما علقنا على مباراة الافتتاح اللي جمعت منتخب العراق في مواجهة منتخب عمان. انتهت رسالة اليوم الأول، وانتظرونا في رسائل قادمة إن شاء الله. كان معكم المعلق الرياضي المصري وائل عبد الكريم.